واش الاخوان المهم نحن الان بصدد واحد التظاهره اللي هي قيمه ونادره الخوت وشحال هذه ما حضرنا ليها علاش حيت الوالده مازال ما كايناش إيه؟ مشات وحصلت تما وحصلت تما حنا دابا بثلاثه انا وحسن ها هو الحسن اييه وانت خاص شي وحده اللي غادي تجي دير لينا لا واه شي وحده واش هو التمريض لا الحليله وليد دابا حنا دابا بصدد الطاجين هذا الطاجين هذا اييه هذا الطاجين شكون اللي عطى لينا سميتو الجيران فيصل تحيه لي تحيه لخويا فيصل تحيه الله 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 عرفتي شحال هذه عرفتي شحال هذه الخوت ما شفتها بحال هذا المنظر هذا هذه ما كلينا الطاجين الله يلاه الوالده راه دبرت على راسي اليوم دبرنا على راسنا يا سلام شكرا بصحكم واش شتي دابا الا كليتي هاد الطاجين الوليد واه الطاجين كورونا ما غاديش تضر بك هو ما تضرش والعلاج ديال كورونا ها كورونا ها كورونا فين هي كورونا ها هي ايه والله الا كتشبه ليها الخوت ملي تبرد عليها هذه دابا كورونا مزيانه للجو ايه بيضات الجو بيضات الجو ها هي بيضات الجو ايوا خير عليه كان عليها تولدوا ماشي تبيضوا الطاجين طاجين بالبيض طاجين فاتي طاجين كفته بالبيض لا طاجين فاتي شي سانك ابدي دابا رونتي لينا كاع الطاجين بالدفال ديالك اصاحبي لا مزيان مزيان دير شوف بعدا واحد الحاجه اي واحد باغي يشارك معنا في هذا الطاجين هذا خصو يدير لكم ماما السلام عليكم انت درتيها وغايا كل من تحت لكم ماما زمر كورونا هذا دابا دير لكم دابا الطاجين انا ونموت انا دابا دير لكم ماما المهم الاخوان حنا ديما الاحتياط والحذر واخا في الدار خصكم ديروا كما فاش جا لك مامي لك مامي تاكل هاد بحال هكا يا سلام اه فعلا الاخوان حيت دابا بحال الطواجن هادو كيتجمعوا لهم العائلات راه كيكونوا البؤر والحسن راه كياكل اصاحبي اودي خليه هو ياكل خليه ياكل المهم شوف اي واحد باغي يقصي الطاجين مع العائله خصو ضروري خصي خصو ضروري اودي خلينا بارك الله سير واه يا سلام دخلنا فيه طول عرض والله العظيم هذا سبي سبي قمي جمعة وهي هو قال لي جمعة الحسام راه غادي يصير بس قمي يو كرا نحت السطوريات صاحبي ضرب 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 سير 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 وها انتم الاخوان المنظر غتشوفوا دابا سالينا الطاجين دخلنا فيه طلوع ها دير ليه ميسا واش التمريض ما كاينش ميسا سنان خويا فيصل رجع تاخذ الخوي ها كيفاش مازال ما كليتي والو انتم ايوا عض فدا